السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرحبا بجميع متابعينا. عاودنا نرجع لكم في نفس اليوم ان شاء الله ثلاثة فيديوهات باش نهبطوا لكم على التيك توك ان شاء الله. هبطنا الفيديو الاول الصباح وفيديو توا قاعد يهبط، وباش نهبطوا لكم ان شاء الله شوية اخر الفيديو هذا. ظهور 7 قنوات تحت اسم test، test 1، test 2، 3، 4، 5، 6، 7. اللي شدني في الموضوع هذا علاش حبيت نعمل الفيديو، القنوات هذوما تحت نظام التشفير نتاعهم اردتو، علاش ما نعرفش. زعما ثم قنوات باش تقوم بنقل تظاهرة معينة اللي هي الباقة البنفسجية ما عادش تعداها، ما نعرفش. نشوفوا مع بعضنا الايامات شنو باش تكشف لنا. كالعادة نفسر لكم ونوضح لكم ونحط لكم المعلومة على الطريق الصحيح ان شاء الله. وصول نزول القنوات هذوما بسبب لحاجة معينة، واحنا نستنوا الايامات تبين لنا والساعات تبين لنا. كيما حكينا نعاودوا ونفسروا لكم كيفاش تنجم تصب ال fréquence على ال récepteur نتاعك كانوا ستارسات. هاي الطريقة كيفاش نجم تصب. ما تبخلش علينا بالمتابعة والاشتراك في القناة باش يوصلك كل جديد. مرحبا بك. به ننزلوا menu في ال commande كالعادة، تطلع لك كلمة installation تنزل عليها OK، تطلع لك من بعدها satellite تنزل OK، تبدل flèche ك اليمين، اليمين نتاعك انت تنزل عليها OK، تحط ال fréquence نتاعك اللي هو 11804 باش تنجم تصب ال fréquence، تنزل ajouter كالعادة 11 8 4، خليها horizontale 27500، تهبط تعمل recherche TP تنزل OK. ديما non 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 باش ما تفسخلكش التنظيمه اللي عاملها انت تاع القنوات. بالطبيعه يهبطوا معاك في خر ال satellite كيما باش نراو مع بعضنا. ننزلوا ندخلوا النايسات كيف ما نراو من 1 حتى كش 7. اللي شدني في الموضوع اللي هي نظام التشفير نتاع القناة اردته، ينجم يكون تابع الباقة البنفسجية، ينجم يكون تابع القنوات المهمة اللي باش تكون بنقل تظاهرة معينة. قد يكون راهو كلام نسوق فيه كل احتراز. ما تنساوش الاشتراك في القناة ومتابعتنا باش يوصل كل جديد. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.